بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي متابعيني على قناتي قناة مذيع الريف، أهلا بكم وحلقة جديدة ونصايح للمبتدئين على اليوتيوب. اليوتيوبر الجديد اللي عايز يبدأ صفحته أو يبقى عنده صفحة مشهورة كبيرة. أول حاجة هقولها لكم إنك ما تستعجلش. يعني إيه ما تستعجلش؟ يعني ما تستعجلش للشهرة أو للمشاهدات الكتير أو للمشتركين الكتير اللي هيجولك. أنت لازم تحط لنفسك خطة مش أقل من 6 شهور علشان تبقى ليه قناة تقدر الناس تشوفها وتقدر تلاقيها في البحث. يعني إيه ما استعجلش؟ يعني ابدأ الأول، حط لنفسك استراتيجية إنك أنت ما تحبطش في أول ما تعمل القناة. ما تحبطش يعني ايه؟ يعني انت ممكن تنشر فيديو ويتهيأ لك كده او انت تتصور ان الفيديو بتاعك ده هيجيب مشاهدات عالية جدا جدا، فتقوم تتفاجئ ان الفيديو بتاعك جاب 10 مشاهدات، 15 مشاهدة، 20 مشاهدة، ودول ممكن يكون من أسرتك أو من حبايبك أو من الناس اللي عارفين إن ليك صفحة. حاجة عادية وبتحصل وكلنا مرينا بيها انك انت ما تلاقيش مشاهدات كتير في الاول، لكن انا هقول لك على مجموعة خطوات هتعملها علشان الفيديو بتاعك يتشاف. اول حاجة انك انت تكون حاطط لنفسك استراتيجية او جدول او شوية خطط عاملهم لنفسك ازاي انت هتشتغل في القناة وهتتكلم في ايه، وايه اللي انت الخط اللي انت هتمشي فيه، وايه اللي هيمشي معاك، وايه اللي يمشي مع شخصيتك وسمات شخصيتك ومنظرك وشكلك على الكاميرا. هتحدد بيه ازاي انت هتتكلم في ايه وليه وازاي. يعني لو انت هتتكلم في الرياضة مثلا او في، لازم تكون معلوماتك كبيرة، معلوماتك كتيرة، لازم تحط في الفيديو او تضع في الفيديو اللي انت هتعمله حاجات ثقافة جديدة او معلومة جديدة الناس تعرفها. دي اول حاجة لازم تحط لنفسك شخصية او فكرة، او القناة بتاعتك نفسها هتتكلم عن ايه. ما تبقاش القناة متنوعة، يعني مثلا تتكلم في الرياضه وفي نفس الوقت تتكلم في الحوادث وفي نفس الوقت تتكلم كمذيع وفي نفس الوقت تتكلم. لا، اعمل استراتيجيه ليك او شكل ليك او شكل لقناتك بحيث ان المتابعين بتوعك يبقوا عارفين انت هتتكلم في ايه وهيتابعوك عشانه. وزي ما قلت لكم اول حاجه انك ما تحبطش. اعتبر اليوتيوب ده بالنسبه لك مشروع بادئ بيه، زي اي حد بيفتح محل مثلا ملابس او اي محل او اي شركه. في الاول ما هي ما بتشتغلش، في الاول بتربي زبون. يعني ايه بتربي زبون؟ يعني في الاول الناس بتعرف المحل، بعد كده بتعرف اسعاره، بعد كده بتعرف المنتج بتاعه حلو ولا مش حلو، كويس ولا مش كويس، جيد ولا مش جيد. بعد كده بيبدأ الزبون يروح له، وزبون بيقول لزبون بيجيب زبون. هي القناة نفس الكلام. الاول ما تحبطش، يعني تحط لنفسك استراتيجيه زي ما قلت، وبعد كده هتبص لنفسك وهتقول النهارده بقى في مشاهد، بكره بقى في اتنين، بكره بقى في 3 مشاهدين، بكره بقى عندي 4 متابعين، 5 مشتركين، اوب القناه كبرت. طيب، التخصص مهم جدا، التخصص في القناة مهم جدا. انت لو انت مثلا هتتكلم عن الكورة، هتتكلم في الرياضة، لازم تروح القنوات اللي شبه المادة او المحتوى اللي انت هتعمله، تتعلم منها ازاي تتعلم بس ما تقلدش. يعني ايه اتعلم بس ما تقلدش؟ يعني ما تتكلمش بطريقة نفس الشخص اللي انت اتعلمت منه او اللي انت عايز تعمل قناتك زي قناته. يعني ما تقولش بطريقته وما تتكلمش بطريقته، اتكلم بطريقتك وخليك بالعفوية بتاعتك. هتلاقي في ناس بتحب الشكل ده وبتحب اللون ده، وما تقلدش، لان التقليد هو اكتر حاجة بتضرب القناة وبتضرب الشخصية عامة. انت عمرك شفت واحد من اللي بيقلدهم مثلا قراء القرآن الكريم الكبار زي الشيخ عبد الباسط، زي تعرف تقول لي اسم واحد من احسن المقلدين اللي بيقلدوا الشخصيات ديت؟ لكن انت هتقول اسم المقرئ، لكن ما تعرفش اسم اللي بيقلده حتى لو كان عامله طبق الاصل. يبقى هنقول تاني وتالت وعاشر: أسس قناتك على أهداف في دماغك. لازم يكون عندك هدف، وهو أولا الربح. الهدف التاني هو تقديم المحتوى الجيد، المحتوى اللي الناس تشوفه وتفخر بيه وتفخر بيك لما تقدمه. يعني ما تجيبش حاجات
هزلية أو حاجات الناس تنتقدك فيها، وأولادك لما تكبر وأصدقائك حاليا، وحاجات الناس تنتقدك فيها علشان بس صفحتك تكبر. مش هتكبر أولا لأن الغلط ما بيكبرش. هو ممكن تعمل فيديو هوب يكبر، لكن بعد كده ما حدش هيتفرج عليك. فانت اعمل حاجات واعمل فيديوهات هادفة. اعمل فيديوهات هادفة، ساعتها هتلاقي المشاهدين اللي ممكن يجوا يدوروا على صفحتك، ومحركات البحث تبدأ تشوف صفحتك، وصفحتك تنتشر وتبقى موجودة. وزي ما قلنا دايما عنوانك يكون شبه الترند اليومي او الترند اللي موجود. لو انت دخلت على جوجل ترند وعرفت محركات البحث كتير بتبحث عن ايه النهارده وبتتكلم عن ايه النهارده، ده لو انت ما عندكش موضوع ومصر انك تعمل فيديو وترفعه على اليوتيوب. يبقى اول حاجه تدور على الترند. الترند بيتكلم عن على ايه النهارده، ومحركات البحث شغاله على ايه النهارده. على طول تروح مغير وجهة نظرك او تغير وجهتك، وتبدأ تعمل الفيديو اللي شبه الترند او الخاص بالترند او اللي عنوانه جزء من الترند. ساعتها هتلاقي فيه مشاهدات بإذن الله، وساعتها هتكون النصايح اللي بقولك عليها دي مفيدة بالنسبة لك. وهقول لك تاني وتالت ورابع، بص على الصفحات اللي شبه محتواك، يعني الصفحات اللي انت ناوي تعمل زيها. يعني لو بتاع رياضة بص على الرياضة، وشوف زيد وشوف عبيد، وخليك بين الاتنين ما تقلدش حد فيهم. يعني انت هتتكلم مثلا عن كرة القدم، ادخل على حد بيتكلم على كرة القدم، وواحد واثنين وثلاثة واربعة، وشوف عندهم الايجابيات من وجهة نظرك ايه، والسلبيات من وجهة نظرك ايه، وبناء عليه خليك وسط. كمان دور على الترند. يعني ايه الترند؟ يعني شوف محركات البحث والناس بتبحث على ايه كتير الايام دي، والايام اللي انت هتعمل فيها الفيديو، وبناء عليه اتحرك في الفيديو بتاعك، وابدأ اعمل الفيديو بتاعك شكل الترند او على اساس الترند. يعني مثلا لو بنقول الاهلي هيلعب في كاس العالم للانديه، ولقيت محركات البحث بتتكلم عن الاهلي هيلعب في كاس العالم للانديه، يبقى انت لازم تدور على الاهلي وتتكلم عنه، وتتكلم عن الناس اللي ناقصه من الفرقه، واللي مش هتلعب في كاس العالم للانديه وليه مش هيلعبهم، والناس اللي هتلعب جاهزه ولا مش جاهزه، وهو كذلك. يبقى انت لازم تتكلم عن الترند. وطبعا كلنا شفنا وكلنا سمعنا عن ناس كتير صناع محتوى بدأوا كلامهم ويقولوا احنا مش باصين للنواحي المادية. الكلام ده عار من الصحة. اللي بيدخل اليوتيوب او اللي عايز يشتغل في اليوتيوب، اول حاجة بيكون بيفكر فيها ازاي هيدخل له دخل اضافي، او ازاي هيجيب لنفسه دخل من اليوتيوب. فانت حط لنفسك خطة انك انت عايز تربح من اليوتيوب، مش ان انت عايز تعمل محتوى وخلاص، او تتشهر وخلاص، او تتعرف وخلاص. لا، حط لنفسك هدف على اليوتيوب انك انت هتبدأ تشتغل علشان تجني ارباح. الناس اللي بتقول على اليوتيوب انا واخد الموضوع مش ارباح، ومش ان انا مش بعمل الصفحة علشان يبقى فيها ارباح، انا بعمل الصفحة علشان اتشهر او اتعرف، او اقول اللي عندي، او اطلع الحاجات اللي جوايا، او الموهبة اللي عندي. يا جماعة لا، حطوا لنفسكم استراتيجية وحطوا لنفسكم خطة انك انت لازم تكسب من اليوتيوب. لو عملت كده وبدأت كده وحطيت لنفسك خطة انك هتكسب $100 في الشهر، فممكن تجيب 20 وممكن تجيب 50 وممكن تجيب اكتر. لكن لو انت قلت انا مش عايز اكسب، فديت معلش حاجات مخيبة للامال. يعني اليوتيوب عاد مشروع كبير بالنسبة لناس كتير، خاصة صناع المحتوى الحقيقيين، يعني المذيعين او اللي بيقدموا مادة او محتوى، او بيقدروا يعملوا مونتاج لبعض الافلام او لبعض المشاهد، وبيعملوا محتوى جديد على الناس فبيشوفوه، فبيقدر من خلال اللي بيعملوا ان هو يبقى ليه دخل اضافي من على اليوتيوب. وكمان ما تروحش في اول ما هتبدأ تعمل القناة مثلا تشتري معدات كبيرة وغالية، لانك في الحالة دي هتنتظر انت هتربح ايه وهتجيب ايه. يعني ما تروحش في اول ما تعمل القناة تروح تشتري لي كاميرا مثلا بقد كده، او تروح تشتري العدة او الاضاءة او بمبالغ كبيرة، فتقوم تحبط اول ما تلاقيش مشاهدات عندك. ابدأ بكاميرا صغيرة، ابدأ بكاميرا التليفون بتاعك. اهم حاجة المادة، اهم حاجة انك تعمل
محتوى يبقى ليه ناس يتابعوه. لكن ما انصحكش انك في اول ما تبدأ انك تروح تشتري كاميرا غالية ومعدات غالية وحاجات غالية الثمن، ساعتها هتستنى انت هتحصل ايه وهتجيب ايه وكده. ما تبصش للي فشلوا ولما عملوا قنوات وما قدروش يدخلوا في عالم اليوتيوب ويبقى تيوبر كبير، لان كل مشروع وكل حاجة وليها رجالها. يعني مش معنى ان صديق لك قدر عمل قناة وفشلت يبقى انت خلاص كمان هتفشل، لا. كل واحد فينا عنده المواهب وعنده حاجات مكنونة جواه، هو بس اللي يقدر يكتشفها ويطلعها للناس. يعني الشاعر، يعني المذيع، يعني كلنا عندنا مواهب جوانا نقدر نطلعها. وهو اليوتيوب والمنصات اتعملت عشان كده، علشان اللي ما عندوش فرصة يظهر في الإعلام يقدر يعمل لنفسه هو قناته ويقدر يقول فيها اللي هو عايزه، ويقدر يعبر عن شخصيته واللي جواه عن طريق القناة بتاعته. المهم انك انت تحدد هدفك وتحدد محتواك وتقدر ببراعتك تطلع البراعة اللي جواك، وتقدر بالعفوية وبالكلام اللي هتقوله تجذب عدد كبير من الجمهور لك. وصدقوني يا جماعة، العفوية اكتر حاجة بتجذب الجمهور. برضو كمان اللغة اللي تتكلم بيها او اللهجة اللي تتكلم بيها ما تبقاش مقتصرة على دولتك او على منطقتك. يعني انت مثلا لو هتتكلم كعراقي مثلا، هتتكلم باللهجة بتاعتك مفيش حد هيسمعك الا العراقي. طب ليه تحرم نفسك من 21 او اكتر دولة عربية ممكن تسمعك؟ خلي اللهجة خلي اللهجة بتاعتك اللي انت هتتكلم بيها تجذب جميع الدول العربية. اتكلم بلهجة مفهومة ومعروفة لكل الدول العربية، ما تتكلمش باللكنة بتاعت بلدك بس، اللي ممكن بسببها ما تتفهمش انت بتقول ايه من دولة تانية عربية. فخلي اللكنة بتاعتك لكنة آه، معروفة ومهضومة يقدر الناس تسمعها، وتقدر ان الكل يترجمها للهجته اللي هو بيفهمها. انت خلاص عملت صفحة وخلاص بدأت على الطريق الصحيح وعملت كل اللي بقولك عليه، يبقى اول حاجة نبدأ بيها تحسين الصورة. بعد كده نبدأ نحسن التصوير، ويبقى فيه معدات ولو بسيطة، اللي هي الإضاءة، إضاءة كويسة. حتى لو هتصور في الإضاءة العادية بره في الشارع أو في مكان فيه إضاءة عادية أو إضاءة ربنا اللي موجودة، المهم إن الصورة بتاعتك والفيديو بتاعك يبقى بجودة عالية. وديت تاني خطوة هتعملها بعد ما تحدد أهدافك وتعرف أنت هتصور ايه وهتتكلم في ايه ومحتواك هيبقى خاص بايه.